دموع المتسابق الكيني يوم أمس تحركت لها القلوب وذرفت لها العيون، وأضفت جوا من الخشوع على جميع الحاضرين، واستشعر الجميع عظمة القرآن، كيف يتأثر به من لا يعرف كلمة واحدة باللغة العربية. أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها، فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.